Hola a todos y a todas, bienvenidos nuevamente a nuestro curso de la lengua española para extranjeros. En esta quinta lección vamos a aprender los números cardinales, la continuación, de los números cardinales y también la continuación de los números ordinales que hemos visto la última vez. Y también vamos a responder a las siguientes preguntas: ¿dónde vives y cuál es tu dirección? مرحبا بكم مجددا في حلقة من حلقات سلسلة دروس تعليم اللغة الإسبانية للمبتدئين. في هذا الدرس وهو الدرس الخامس من هذه الدروس سوف نتعلم كذلك سوف نتعلم الأرقام أو الأعداد الترتيبية والأعداد الأصلية التي شاهدناها في الفيديو السابق، وهي تتمة للدرس السابق. وكذلك سوف نجيب على الأسئلة التالية: أين تقطن أو أين تسكن؟ ¿Dónde vives? ¿Cuál es tu dirección? ما هو عنوانك؟ Vamos a aprender سوف نتعلم كيف نجيب على هذه الأسئلة طبعا باللغة الإسبانية. محاور الدرس هي كالتالي: ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Cuál es tu dirección? أين تسكن أو أين تقطن؟ ما هو عنوانك؟ وكذلك الأرقام تتمة للأرقام التي أو الأعداد التي درسناها في الدرس السابق. أولا المحور الأول: ¿Dónde vives y cuál es tu dirección? ¿Dónde vives تعني أين تسكن أو أين تقطن. ¿Cuál es tu dirección؟ ما هو عنوانك. Una propuesta para responder a estas preguntas، يعني واقتراح لهذه الإجابة: Vivo en Barcelona y Avenida de Jorge Luis, edificio quinto, cuarta planta, número 8. أسكن تعني هذا العنوان، يعني أسكن في برشلونة، شارع خورخي لويس، عمارة 5، الطابق الثامن، رقم أو الطابق الرابع عفوا، الرقم الشقة أو المنزل 8. Repito, أعيد: ¿Dónde vives? ¿Cuál es tu dirección? أين تسكن؟ أين تقطن؟ ما هو عنوانك؟ Vivo en Barcelona, Avenida de Jorge Luis, edificio quinto, cuarta planta, número 8. أسكن في برشلونة، شارع خورخي لويس، عمارة 5، طابق 8، الرقم طابق 4 والطابق الرابع، الرقم 8. En la segunda parte, antes vamos a aprender algunas palabras de este vocabulario. vocabulario: piso تعني طابق، calle شارع، apartamento شقة، casa بيت أو منزل، residencia إقامة، edificio عمارة. هذه بعض المصطلحات المتعلقة بالسؤال الذي طرحنا في بداية المحور، يمكن استعمالها للإجابة على هذا السؤال. بعض يعني مصطلحات للإجابة على هذا السؤال. في المحور الثاني سوف نرى تتمة للأرقام الأصلية أو الأعداد الأصلية والأعداد الترتيبية. أولا الأعداد الأصلية: los números cardinales. Los números cardinales, también la traducción está aquí escrita. voy a leer سوف أقرأ هذه الأرقام الأصلية: 11 12 13
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. أعيد 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. معنى هذه الأرقام هو مكتوب أمام كل في الجانب كما العادة كترجمة لهذه الأرقام. Los números ordinales الأعداد الترتيبية، وهي تتمة لما شاهدناه في الدرس السابق. décimo primero, décimo segundo, décimo tercero, décimo cuarto, décimo sexto, décimo séptimo, décimo octavo, décimo noveno, vigésimo. Repito, wait. Décimo primero, décimo segundo, décimo tercero, décimo cuarto, décimo sexto, décimo séptimo, décimo octavo, décimo noveno, vigésimo. وكما أشرت في الدرس السابق los números ordinales يعني الأعداد الترتيبية تطابق المعدود في التذكير وفي التأنيث وكذلك في الجمع والإفراد. بهذا أكون قد أنهيت درسنا لهذه الحلقة، وارتقبوني إن شاء الله عما قريب في درس آخر. إلى اللقاء.